لا بجد كنت متخيل ان انت مثلا هتيجي على 7 8 لما تخلصي شغل. اتفاجئت لقيت ماما بتقول ان انت جيتي ووصلتي يعني. ما انا قلت اجي بدري بقى واساعدها واتعلم بالمره. عارفه يا لولو اكله السمك اللي هشام بيحبها دي لو لقى الطحينه ما فيهاش كمون ولا توم مش هياكل خالص. ياه للدرجه دي يا طنط؟ لا مش للدرجه دي. لا طبعا للدرجه دي. وبعدين ايه حكايه طنط دي؟ ما تقوليليش يا طنط. انا بقولك يا لولو قوليلي يا دوحه. وبعد كده بقى لما تتجوزوا هتفصصي له بنفسك السمك والجمبري. هو انت في ايه يا هشام؟ ما بتعرفش تفصص ولا ايه؟ لا الموضوع مش كده. انت عايزه هشام يفصص ويزفر ايده؟ لا يا لولو. وبعدين الزوجه الشاطره هي اللي بتحافظ على راحه جوزها. يلا يا قلب الله. ما هو التفصيص متعب فعلا. بس احنا بقى ممكن ساعتها نجيب سمك فيليه والجمبري نجيبه متقشر جاهز. صح. لا مش صح يا هشام. لا مش صح. الاكل المجمد ده ما فيهوش اي غذاء. وانا معوده هشام من صغره ما بياكلش غير في البيت ومن ايدي. تسلم ايدك. تسلم لي يا قلبي. انا عارفه ما بناكلش بره. كل ما بنخرج هي بتاكل وانا بحلي. ما برضاش اكل خالص. بقول لها ماما هتاكل لوحدها في البيت وهتزعل مني. صح مش بعمل كده؟ صح. واضح انها بتحبك قوي. ربنا يخليها لك. بحبه بس. ده هشام ده كل حياتي. ده سندي في الدنيا. انا معرفش اتصور حياتي من غيره. ياه يا رب يخليك يا قلبي ليا ويكرمك ويرزقك. تسلم والله. كلي بقى من الله يكرمك ويرضيك. انت كلي. حاضر. مش انت ما اكلتيش حاجه؟ ما اكلتش حاجه. طب ايه رايكم يوم الاجازه الجاي تيجوا تتغدوا عندنا في البيت طالما ما بتحبوش تاكلوا بره؟ طبعا. لا طبعا. لا طبعا. يوم الاجازه بتاع هشام ليا انا وهو وبس. هي ماما متعوده على كده من زمان يعني. ان انا لما باخد اجازه من شغلي بنزل امشيها وتشوف الحاجات اللي عايزه تجيبها بقى وبنعمل مشروع دي مع بعض. حكيت لك انا قبل كده عن الموضوع ده صح؟ صح. بس يعني اكيد ممكن تكسروا الرول دي مره واحده اسبوع. ممكن. ما ينفعش يا هشام. ما ينفعش يا هشام. في حاجات ما بتتغيرش يا لولو. ولا يوم الاجازه بتاع هشام ولا حتى الاسبوع اللي متعودين نسافر فيه الساحل انا هو وبس. ده forever يعني؟ ايوه. وطول ما انا عايشه هفضل احافظ على الحق ده. اوعي تكوني زعلتي من كلامي. حقي ولا مش حقي؟ لا حقك طبعا. روح ماما. برضو يعني انا اكلت خلاص. حياتي. ماشي تسلمي ايدي. حياتي. تسلمي ايدي. كلي بقى. كلي بقى. كلي بقى واكلي. انا هقوم اغسل ايدي. واتش ات. ما تخليش حاجه تفوتك.